البنات اجي نوريكم، جات جارتي جابت راجلها. انا نوريكم شوفوا شنو، حيت كانت شافتني شاريه المكانة وما علقتهاش. جابت راجلها اليوم الحد ما تيخدمش وعلقوا لي المكانة. كيفاش جاتني المكانة هنايا؟ زوينة ياك؟ عرفتي البنات، راكم عارفين انا المكانة ما تنشوفش فيها، يعني انا تنشوف المكانة غير في التليفون ديالي، ولكن درت المكانة غير لامي. فوق ما تتجي امي تتقول لي ما عندك حتى مكانه نشوفوا فيها ياك. وشوفوا جارتي جابت لي طاكوس، عرفتي راه معمر. جابت لي طاكوس، قالت لي هاكا فاطمة الزهراء طاكوس ديريه في البانيني الجديدة ديالك. يلا عندكم شي جاره بحال هادي جابت لي طاكوس، قالت لي هاكي صوبيه في البانيني الجديدة ديالك. مرحبا. واجا اختي تشوفوني شنو راني مطيبه الغدايا يا الكبيده. هذه هي الاكلة المفضلة عندي. كوكو كوكو نوريكم، خليه يحيد الباخ. ها هي، هذه هي حبي، هذه هي اللي تتعمر لي المراود. عرفتي حنايا كمغاربه ما تنتخلاوش على جوج حوايج. قال لك يلا معنا الفلبين، الفلبين ما عندهمش بطاطا وما عندهمش الخبز، ما يمكنش نمشي للفلبين. انا خويا منين تيمشي تيبقى يحلم بالخبز، الخبز خويا منين تيمشي للفلبين تيحلم به. المهم درت هنا الخرشف وضروري بطاطا، عرفتي تتعجبني بطاطا. قال لك يلا معنا الفلبين، عندكم بطاطا والخبز في الفلبين؟ ما يمكنش، ما يمكنش. انا منين تيمشي خويا الفلبين تيبقى يقول لي اختي راني الخبز تنحلم به، عندهم الروز. المهم دابا انا غادي نتغدى بهذا وهذا، بلاتي عليا خويتي تيجيني الجوع، ونديرو في البانيني ديالي. صافي ديك الساعة نديرو في البانيني ديالي، بانيني بحنيني. يلا غنتغدى دابا مع راساتي الدويزه ديالي. بنات غادي ندير هاد الطاكوس دابا. عرفتي شحال؟ شوفوا شحال الساعة، 6:15. جاني الجوع يا اختي، عتقتني جارتي بهاد الطاكوس، قالت لي منين يجيك الجوع ديريه في بانينك ديالك. عرفتي انا نسيت ما درتش الكاغيط ديال الفران باش نحافظ عليها. شوفوا الدخان، نشوف دابا. oui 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 دغيا دغيا. عرفتي واحد المسمومه العاقيصات قال لك راه ما تديرش ما تتزمرش. شوفي والله لا، شوفوا بيني وبينكم البنات، انا راه خديتها على اساس، ها نتوما شوف، خديتها على اساس غير تسخان، ولكن شوفوا والله الا لا صوباتو. ها نتوما شوفوا، شفتي؟ عاد غادي نحلو معاكم، والله ما عارفه شنو فيه. مسكينه بعدا جارتي قالت لي انا جبتولك منين يجيك الجوع ديريه، ما عارفاش باش معمراه. انا عاد نشوف، ها انت شوف، شفتي؟ البنات شوفوا الكوكوط دغيا تتولي لي بحال هكذا، دغيا تتولي لي بحال هكا اختي، ما تنحملها ما تنقبلها. ولكن انا شنو تندير لها؟ تندير لها غير جافيل، جافيل مع الحلفه وصافي. واش نتوما تديروا الكوكوط شي حاجة بحال دابا هذه ديال inox، شنو تديروا لها؟ هذه د inox شنو تديروا لها؟ المهم مشيت اختي شريت هاد الليغات هادو، خديت هاد الليغات باش اختي نبقى نحافظ بهم على يدياتي. هانتوما وصحاحين. مع اختي بحكم انني انا جافيل والصابون ما تنحيدش منهم. ها انتم كي جاتكم؟ صافي اختي، صحاحين. ايوا هادشي اللي كاين باش اختي نبقى نحك، ندير ال ménage على خاطر خاطري ونحاول على يدياتي، راني هلكتهم غير بال produit ات وال ménage. صافي، دابا غادي ندير لها اختي جافيل. تقولوا لي نتوما شنو تديروا؟ انا دابا كل مرة خصني كل تطيبه، ما تنحملش انا الكوكوط ديالي تكون دايرة بحال هكذا. وهذه اختي اللي واخداها مبيمها، انا قدورتها غير بالحكه، نقيل نحك، نقيل نحك اخويتي، نقيل نحك. قولوا لي اش تديروا لهكا ال inox؟ مع قلتوا لي نتوما جافيل ماشي صحي. ايوا اختي، شكون اللي غادي يحيد ليا هاد الشيء هذا؟ شكون اختي؟ صافي اختي، هما اليدين يبقاو رطب، يجي معاهم الذهب. ايوا هادشي اللي كاين. شوفوا ليا الماء، شوفوا جافيل كيفاش رجع، شوفوا جافيل كي رجع، شتي كي بياضت. دابا صافي غنشللها مزيان. دابا المشكل تنسلق فيها مع فيها الكسكاس، تنسلق فيها وتتكحل دغيا. عرفتي البنات، واحد العاصفه، راه واحد العاصفه، ما نعاودش لكم على برا. ايوا يا الحبيبه، نط لقيت اختي، جيت ندير ال chargeur، نشارجي التليفون ديالي، بقى فيه 20%، تلقاش الضو، ها ما كاينش الضو. ايوا الثلاجة مطفيه، بغيت ندخل نستعمل الماء السخون، ها نتوما السخان طافي. البانيني سخن الخبز، بانيني تتخدم بالضو. بغيت نعجن، جايين عندي مالين الدار، بغيت نعجن، العجانه ما تخدمش. اش غادي ندير؟ المهم الماكينة انا ما محتاجاهاش دابا، ما محتاجاش الماكينة دابا، نقولوا معليش. ولكن واش السراجم يبقاو لي هابطين بحال هكذا؟ السراجم غادي يبقاو هابطين كيما هكا. علاش؟ تيطلعوا بالضو. دابا فينا هو الضو باش نطلع انا السراجم؟ ايوا يلا، الضو والو، مقطوع العمارة كاملة حيت العاصفه. البنات والله الا لا بغيت نجي دابا غادي نشعل غير البوطه، البوطه خدامه بالضو، والبريكه والله ما عندي لا بريكه، ما عندي لوقيد، ما عنديش، ما عندي لا بريكه لا لوقيد باش غادي نشعل دابا البوطه. البوطه تتشعل بالضو. شتي، شوفوا ال prise ديالها. يلا اوف، غادي نهبط نمشي نشري شو لوقيد ولا البريكه باش نشعل ندير الفطور. دابا حتى ال ascenseur ما يخدمش، ما يخدمش ال ascenseur، ما كاينش الضو. غادا نهبط ندبدب على الدروج، غنهبط حتى للدروج، ال ascenseur والو. ايوا ها نتوما البانيني ها هي، وانا رجعت عاوتاني نسخن في الطاجين. ايه يا اختي، والله الحاجة ما تنعرفوا قيمتها الا حتى تتخطانا الصراحة. والله البنات، فوق ما تنتشهى الكاشير اختي تنوض نوجدو بيدي، راه ما تنشريش اختي انا هذاك الزنقة اللي عامر جوانح وعامر عظومه وعامر produit ات. المهم خديت هنايا غير صدر ديال الدجاج، درت معاه البيض، درت معاه النشا، درت معاه، راه déjà شاركتو معكم. هنا خديت السلوفان فرشتو بالسودانيه الحاره، درت الزعتر وخويت الخليط ديالي. راه منين تتكون عندي الباربه راه تندير الباربه باش تعطي داك ال couleur، يعني تتعطي غير اللون، ما تتعطي لا مذاق لا حتى حاجة. هنا صافي استغنيت على اللون ولا شي حاجة د الباربه. المهم غطست فيه الزيتون، عمرته بالزيتون، لولبت، عقدت مع الجنيبات. درت هنايا جوج البنات، هذه الثانية عاوتاني حتى هي عاوتاني عقدت مع الجناب. صافي، وتنديرها في الكاغيط ديال الفران وتندخلو تنديرو يتبخر بحال هكذا. انا البنات فوق ما تنتشهى الكاشير تندير هذه الطريقه، ما تنشريش اختي الزنقه. وها هو اختي، ها هو صدر الدجاج بالبيض بالجبن، راه دايرة فيه الفروماج لداخل ومعمر بالزيتون، ما فيه حتى شي حاجه، ما فيه حتى شي ملون اصطناعي، حتى شي produit اصطناعي، وتنعرفوا شنو تناكلو. ها انت اختي كاشير ولا ماشي كاشير؟ اي حاجة الحبيبة ديالي انا تنوجدها بيدي باش تنعرف شنو تناكل. غا صدر الدجاج والجبن والفرماج والنشا باش تيتجمع لكم الخليط. هذا مكان وتديروا فيه البزار صافي. وفي الاخر راكم شفتوا. ايوا يا اختي بالصحة والراحه، عرفتي راه تيجي لذيذ، ديروه لوليداتكم بصحتكم وراحتكم. ديري الكوكوط فيه الماء ونص حامضه وتبعيني. اجي نقول لك اختي اش غادي ديري بيهم. خديت هاد اللحيمه، خديت هادو بصله صغيورين قسمتهم هكذا غلاضين باش يعطيوني هاد النكهة. غتبعيني وغادي تشوفي شنو غادي ندير. زيت العود تراران شوية ماشي بزاف، الملحة، البزار، ورقة سيدنا موسى قطعها هكا يا كاع. يلا ها هي هذه زعيطره بركة عليه، كمون. جمعي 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 اختي، خفا زربا تاكلي ماكله صحية. نزيد لها الزيت حيت داك الزيت هو اللي تيهششها. صافي يا اختي غتبعيني غتبعيني هانتي تشوفي. خديت ورق الطبخ صافي، جمعي هادشي اختي في ورق الطبخ. تريرن تريرن نمسح هادشي خويتي ما تنتزاقلش، انا كاع ما تنتزاقل. صافي وديري لهاد البركة هكا وجمعيها هكا كما هكا، ديري لها هكذا، ديري لها هكذا. خدوا ديك الكوكوط اللي وريت لكم في الاول، ديري لها هكذا، ديري هكا وشعلي عليه يدخل يطيب. ايوا ما تمشي فين، تسناي النهاية اختي. واخيرا وجد، شوفوا راني قلبت وشوفي سخون. هانتي شفتي هذا هو اللحم يا اختي، هكا طبيعي داير بحال الشكل ديال الطنجيه، جاي بحال الطنجيه يا البنات، بحال الطنجيه تماما. شتي شحال سخون. شوفي ها، شوفي ها انت طنجيه. ها انتم البنات واخيرا صدق ليا الملوي زويون. شوفوا شوفوا شوف صدق لي زوين ما شاء الله ومورق. ايوا يا اختي الهلا يخطي ليا عجانتي. انت واعر مورق، والخفه الخفة الخفة تبارك الله زوين زوين.